السلام عليكم زينات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. Bon، هاد الوصفة c'était pas prévu باش نصورها كامل، ما كنتش كامل راح نصورها. من بعد قلت علاش لا لا، انا قناتي ال but تاعها نفيد المشتركات بالوصفات تاعي، وانا وحده من الناس نطيب كلش الحمد لله، كل حاجة تنجح لي الا سباغيتي ما كانتش تجيني بنينه، ما باليش علاش. حتى تعلمت هاد الوصفة ولات تجيني ولا اروع، واحد البنه يا البنات. Donc كي جيت راح نديرها للعشاء قلت لكم ما كنتش رايحة كاع نصور، كي جيت راح نديرها للعشاء كي بديت نطيب قلت ولا غير خليني نديرها لهم بالك يستفادوا منها. En même temps عبالكم الصيف وكامل ما ياكلوش كلش، دائما تتلف لنا. Donc décidيت باش ندير لكم هاد الوصفة. خلوا لي les j'aime، les commentaires و partagيو لي ال maximum. نبداو بسم الله البنات. هنايا جبت وقيس 40 mille تاع viande hachée هكاك، درت الزيت، درت قيس نص فنجان، خليتها سخنت شوية، من بعد حطيت هذاك ال viande hachée يطيب ليه. La viande hachée البنات شوفوا ديروا la quantité على حسب ما حبيتو. هاد la sauce bolognaise la base تاعها يكون فيها la viande hachée. المهم خليه حتى يتقلى مليح، ومن بعد نجيبو شتو هذيك البصله الصغيرة كاع اللي عندكم في السلة، هذيك هي ارحيوها hachيوها وحطوها تزيد تتقلى مع la viande hachée. Mais لازم يكون la viande hachée تاعكم يكون تقلى وطاب. نخليها تتقلى وتتدبل وتطلق bien البنه تاعها. من بعد نزيد هنا واحد زوج سنات ولا زوج فصوص عفوا ولا ثلاثة تاع الثوم، هذوك هما زوج سنات تاع الثوم. من جهة واحدة اخرى نكون قشرت حبه زروديه، حبه تكون ماشي صغيرة تكون مليحة، قشرتها غسلتها ومن بعد جوزتها في ال hachoir، تقدروا تانيك في la râpeuse. خليتهم يتقلاو يطلقوا كامل هذوك les saveurs تاعهم على بعضاهم. بعد هنا البنات جبت مغرف تاع dessert bombé تاع فلفل عكري، درتها في هذه المرحلة باش تطلق لي وجه شباب، وتانيك نعطيها الوقت باش تتقلى وتطلق النكهة تاعها. من جهة واحدة اخرى جبت مغرف كيما شفتوني تاع طوماطيش، مغرف تكون شوية bombée هاد المغرف parce que كان مقطع لي تفاصيل المقطع، ونخليها تتقلى مع la viande hachée والبصل الزروديه. كي تقلاو très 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 bien، جبت هنايا ثلاثة حبات تاع طوماطيش ورحيتهم. هنا من المستحسن تخيروا طوماطيش هذيك الحمراء طيبة مليح باش تطلق لكم بنه شابه. نخليهم يتقلاو. من بعد جبت التوابل، درت هنايا راس الحانوت، درت فلفل الكحل، درت الملح، زدت شوية عكري، ودرت تانيك شوية تاع الكمون. نعاود لكم، درت ملح، فلفل الكحل، راس الحانوت، شوية تاع العكري وشوية تاع الكمون. الا كانت عندكم الزعتره زيدوا لها رشه خفيفة، sinon انا ما درتش ما كانتش عندي. ونخليها تتقلى. كي نشوفها، شوفوا البنات déjà بدات تتعسل هذيك la sauce تاعي. هنا جيت مرقتها بكاس تاع الماء، ما يكون سخون bien sûr. كي تكونوا قليتو لازم تمرقوا بالماء سخون باش تجيكم الماكلة بنينه، والنار راهي قليله خليتها على غرض غرضها. من جهة واحدة اخرى البنات جبت سباغيتي تاعي، درت الماء يغلي، درت فيه شوية ملح، كسرتها على زوج ودرتها تغلي وخلطتها هكذا باش ما تتلصقليش. هذه هي، خليها حتى طيب. و la sauce bolognaise تاعي راهي طيب تاني. هنا كي طابت لي سباغيتي جبت صفايه كبيرة ولا كسكاس ولا باش نحي لها كامل هذاك الماء. كاين اللي يعاودوا يغسلوها، mais انا ما نحبش هذيك الطريقة خاطر تروح لها كاع ديك النكهة تاعها. جبت هنا مغرف صغيرة شوية معمره تاع زبدة وخليتها معاها باش تطلق لي نكهة بنينه. ومن بعد قدمتها كيما راكم تشوفوا. وكانت هذه هي الوصفة تاعي تاع نهار اليوم. قلت لكم انا وحده من الناس كنت نعرف ندير كلش الا سباغيتي، تعجبني تاع خواتاتي تاع اللي ناكلها تعجبني، تاعي ما تعجبنيش، même في دارنا يقولوا لي ما جاتكش بنينه. Mais هذه يا البنات واحد البنه ولا اروع. قلت لكم ملي تعلمت نديرها بهذه الوصفة وليت معتمدتها وليت نحب سباغيتي تاعي، نحبها اكثر من اللي ناكلها عند الناس. Donc ما ليكم غير باش تجربوا هذه الوصفة، تخلوا لي ارائكم تعليقاتكم، et surtout خلوا لي تطبيقاتكم هكذا باش نشاركهم مع المشتركات اللي مازالهم ما مشي يديروا confiance في قناتي، مازالهم متخوفين من القناة parce que جديدة، parce que ما فيهاش les vues بزاف. Mais نقول لكم ما تحقروش القناة parce que راح تعلموا منها بزاف صوالح وبزاف les astuces، وراني وليت معاكم بكل قوة. كاين اللي يقولوا لي نحبوك mais ما تبانيش بزاف، قلت لكم ظروف الله غالب، mais دوكا c'est promis من الفوق راح نكون معكم بكل قوة. اي حاجة نديرها يا لو كان بسيطة راح نصورها ونبارطاجيها معكم، الصح في الافكار، في les astuces، في الوصفات. هكذا خياتي نكون وصلنا نهاية la vidéo تاع نهار. ما بقى ليا غير نقول لكم نحبكم بزاف، تهلاو لي في روحكم، الى اللقاء مع وصفات اخرى وفيديوهات اخرى ان شاء الله. سلام.